الآن حنا في وادي اللذيذة. يعتبر يمكن يعني طبعا هذا الوادي قليل من الناس اللي يعني يعرفه ويتوجه إليه. خلونا نشوف في طريق ولا. أيوة ما شاء الله. وين الدهاليز ذي اللي وديتنا لها يا معاذ؟ هذا النماص، هذه النماص وما أدراك ما النماص. ما شاء الله تبارك الله. ها؟ يابانا كشافة. في واحد شهري شو اسمه؟ ما شاء الله ما شاء الله. وش اسمه اللي مع عزبته مع ذا؟ من هو؟ أبو محمد اللي معي في اليوتيوب. والله في حتى من جماعتنا ناس مهتمين في هذا الأمر. ما شاء الله تبارك الله. هلا يا معاذ، كيف حالك؟ حياك الله. هذه هي النماص. ما شاء الله تبارك الله. كثير من الناس ما يعتقد أو يظن أنه يوجد في بلادنا الحبيبة مثل هذه الأماكن. طبعا هذا المكان وادي اللذيذة، باقي حنا بندخل الأمام إن شاء الله وتشوفون أشياء عجيبة. يعني قليل من الناس يعرفه، لأنه في وديان بين القرى، مناطق غاية في الجمال والروعة الحقيقة. اليوم أنتم مع موعد معها إن شاء الله، وأتشرف بهذه. توكلنا على الله. يلا نحن الآن في الطريق سائرون. طبعا كل واحد ماخذ احتياطه، معه عصاه، معه الأشياء التي يحتاجها للسير. ما شاء الله تبارك الله. يا سلام. هذا بداية الوادي. هذه إطلالة عام معنا، راح نمشي فيه بعد شوي إن شاء الله. بدأنا المسير في شق الوادي. لا يمدينا، ما عليكم مزال. ما شاء الله. هذا المكان من أجمل الأماكن اللي ممكن يسير فيها الواحد. جمال الطبيعة والخضرة والجو الجميل. ما شاء الله تبارك الله. طبعا سعدت خلال هذه الرحلة بصحبة مجموعة من الزملاء القدامى، شرفوني بزيارتهم في محافظة النماص، وأسعد بزيارة أحبابي وأخواني. أسأل الله كما جمعنا في الدنيا على خير جمعنا في جنات النعيم إن شاء الله. يا سلام يا سلام يا سلام. حيا الله الشباب، امتعتونا اليوم والله. الله يحييكم. مرحبا بكم والله. اهلا وسهلا. الله يحييكم. ان احلى والجمال بوجودي اكثر. الله يحييكم. مرحبا بكم. هذه ان شاء الله تاسيس للقاء سنوي. الله يحييكم. مرحبا الف. يا اخي الحفر هذه ما فيها شيء. هذه ايوه، هذه الحفر يتجمع فيها الماء، نسميها قلوت. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. أنا أزعم أن كثير من الناس لا يتوقع أن يكون يوجد في بلادنا مثل هذه المناظر.
هذه الشجرة من أيام طفولتي وهي ما شاء الله شامخة، وفي كل عام تزداد شموخا. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. هذا الباي والظهر. ما رأيكم في هذا الوادي الرائع؟ هل رأيتم جمالا مثل هذا الجمال في محافظة النماصة وفي المملكة؟ كيف يا أبو أسامة بالله انطباعك؟ والله العظيم أوروبية يا أبو. ها؟ آسيوية أوروبية. إيش رأيك هذه؟ أنت تذكر رحت إلى باقيو في الفلبين، إيش رأيك المقارنة؟ شبيهة بها والله العظيم. عجيب. والله شبيهة بها. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك. هذا أكيد وقت كيف أبو راما المكان؟ والله ما شاء الله، نشكرك صراحة، المكان اختيار موفق. جزاك الله خير. لكم في المناظر والعلوم الزين. لا يا أخي ناخذ عهد ببعض، يقولون لنا فترة. الله القلوت. ما شاء الله تبارك. ها؟ ما شاء الله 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 ما شاء الله. لا كلها عشان قلت الحنش هذا قلت الحنش تمام. ما بعد القلت هذا طبعا خلاص يكون تهامه. تشوفون من هنا تبدون على تلاع، على تلاع مو على تهامه على طول، على عقبة تلاع تمام. ايوه. فهذا اخر هذا الوادي، وبعده يكون فيه الشلال، في شلال نزول، لكن لو كان فيه امطار ونقدر نشوفه من اعلى الجبل من هناك. هذا القلت في نهاية الوادي، يسمى بقلت الحنش. بعده خلاص من هناك يكون فيه طبعا لو كان فيه امطار وكان يمشي قلت الحنش في الاخير هناك، هذا قلت الحنش كان نشوف الشلال من اسفل، لكن يشاف من الجهة الثانية من الجهة الاخرى. والوصول لهنا يعني ما في ذاك الصعوبة، لكن ما ننصح ان الواحد يتقدم للمناطق هذيك لانه يكون فيها شيء من الخطورة. جتني رمايه ومدري وين، يقول انا اخذتها والله يقول توتري ما يعرف شيء. والله لو في